الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ أنا بخير وعافية، وكيف حالك أنت؟ أنا أيضا بخير وعافية. هل أنت طالبا؟ نعم، أنا طالب في المدرسة الشرعية. ما اسم تلك الجامعة؟ اسمها الجامعة الرحمانية أنوار الهدى، تقع في تكسلا. سمعت أن في تلك الجامعة قطاعات كثيرة. في أي قطاع تدرس أنت؟ نعم، في جامعتنا قطاعات كثيرة، وأنا أدرس في منهج التعليم للحفاظ. هل يمكنك أن تعرف علي هذا النظام؟ نعم، بكل سرور. يحتوي هذا النظام على 5 سنوات. السنة الأولى العربية، والثانية للإنجليزية، والثالثة والرابعة للثانوية مع الأولى، والخامسة للثانية العامة، وأنا أدرس اللغة العربية. هل يمكنك أن تتكلم بالعربية؟ نعم، أتكلم العربية بطلاقة اللسان والحمد لله. كم بالمئة تفهم العربية؟ أفهم 80% والحمد لله. أشكرك على هذه المعلومات القيمة. لا شكر على الواجب، والسلام. ما شاء الله.